تؤدي النساء بعض الوظائف بشكل أبرع من الرجال، خاصة أن من الصعب على الرجال دخول بعض الأماكن الممنوعة، فيما يمكن للمرأة الجميلة دخول هذه الأماكن بسهولة أكبر. لذا توظف أجهزة المخابرات النساء الفاتنات الجميلات بهدف تنفيذ العمليات التجسسية. مارجريت كيمبل كيج، زوجة الجنرال توماس كيج الذي قاد الجيش البريطاني خلال الحرب البريطانية الأمريكية، وهي أمريكية، ولدت عام 1734 في ولاية نيوجيرسي، لكن بقي ولائها لدولتها، ولذلك أرسلت مارجريت معلومات عن خطط زوجها للإغارة على الأمريكان. وبعد انكشاف تسرب المعلومات لم يستطع زوجها إثبات الأمر، فأرسلها إلى إنجلترا لتبتعد عن ساحة المعركة في صيف عام 1775 ونجت من الموت. إيزابيلا بويد، والمعروفة باسم بيل بويد، اشتهرت كجاسوسة في الحرب الأهلية الأمريكية في عام 1860، حيث عملت مع الجيش الجنوبي ضد الشماليين. وكانت بويد ترسل المعلومات القيمة عن تحركات الجنوبيين، وكان باستطاعتها الحصول على المعلومات بسهولة نظراً لعملها في فندق صغير يملكه والدها. واعتقلت بويد عام 1862 في 18 من عمرها. نور عناية خان في 13 من سبتمبر عام 1944 سقطت الفتاة الهندية الجميلة نور قتيلة، سليلة عائلة سبق وحكمت الهند، بعد أن تعرضت للتعذيب بوحشية على يد ألماني في معسكر الاعتقال داخاو، وانتهى أمرها برصاصة في الرأس. عملت نور مع المخابرات البريطانية ضد النظام النازي في فرنسا أثناء احتلالها، حيث كونت شبكة جاسوسية، وتعتبر هي أول جاسوسة ترسل معلوماتها عبر موجات الراديو في التاريخ. وتعرضت نور للخيانة، مما أدى للقبض عليها، إلا أنها صمدت أمام كافة محاولات الاستجواب والتعذيب. ولم يعرف البوليس السري الألماني جيستابو حتى اسمها الحقيقي، وحينما جاءت لحظة إعدامها هتفت نور بكلمة حرية قبل أن تسقط قتيلة. ووضع تمثال نصفي لنور في جوردن بلندن عام 2012 ليكون أول تمثال لامرأة آسيوية مسلمة يوضع في ميدان عام بإنجلترا. ماتا هاري. لا يمكن الحديث عن المرأة كجاسوسة دون ذكر ماتا هاري، وهي الأشهر بين كل بنات جنسها، وعملت لصالح الألمان خلال الحرب العالمية الأولى. كانت هاري راقصة هولندية شهيرة، وكونت شبكة علاقات كبيرة مع رجال ذوي حيثية في فرنسا وإنجلترا، واستطاعت نقل المعلومات للألمان، إلا أن المخابرات الفرنسية استطاعت اعتراض رسالة مشفرة قادمة للجاسوسة الحسناء. عبر شفرة استطاع الفرنسيون كشفها في وقت سابق، مما تسبب في إلقاء القبض عليها. وحاول الفرنسيون تجنيدها لصالحهم، لكنهم لم يستطيعوا الوثوق بها. وحوكمت هاري بتهمة التجسس في 15 من سبتمبر عام 1917، وهي في سن 41، ووجدت مذنبة وتم إعدامها بالرصاص. نانسي ويك. ولدت ويك عام 1912 في نيوزيلندا، وترعرعت في أستراليا، والتقت برجل الصناعة الفرنسي هنري أدمون عام 1939، وتزوجته لتعيش في فرنسا. إلا أن الحرب العالمية الثانية وغزو ألمانيا لفرنسا لم يعطهما المدة الكافية للاستمتاع بحياتهما، وانضمت ويك للمقاومة الفرنسية، وأصبحت تدير مجموعات ماكيوس التي تشن حرب عصابات على الضباط الألمان، وخاصة أفراد البوليس السري الألماني. وأطلق عليها الجيستابو اسم الفأر الأبيض. وبحلول عام 1943 كانت ويك هي الشخص الأكثر طلباً من قبل جهاز الاستخبارات الألماني، ووضعت مكافأة لإحضارها حية أو ميتة قدرها 5 ملايين فرنك،
لكن هذا لم يرهب ويك التي خاضت خلال الحرب 7000 مواجهة مع مجموعات المقاومة اشتبكت فيها مع ما يقارب 22 ألفاً من الجنود الألمان، مات منهم حوالي 1400 شخص، في حين لم تفقد المقاومة تحت يديها إلا 100 شخص فقط. وألقي القبض على زوجها، وحاول الجيستابو استجوابه لمعرفة مكان ويك، لكنه رفض الإفصاح عن مكانها ومات أثناء التعذيب. وبعد نهاية الحرب كرمتها كل من إنجلترا وفرنسا والولايات المتحدة الأمريكية، وعملت لفترة بشعبة المخابرات في السلاح الجوي البريطاني، إلا أنها في عام 1957 تزوجت مرة أخرى وعادت إلى أستراليا لتكمل حياة هادئة هناك. فيوليت رينيه هي شابة فرنسية تزوجت من ضابط فرنسي عن حب، وأنجبت منه طفلاً لتبدأ الحرب العالمية الثانية، وتنتقل رينيه مع أسرتها إلى إنجلترا، لكن قتل زوجها على يد النازية أثناء الخدمة. وبعد مقتل زوجها انخرطت رينيه في العمل السري مع المخابرات البريطانية للانتقام لزوجها، حيث وضعتها داخل فرنسا لتعمل مع المقاومة الفرنسية في تفجيرات الطرق والسكك الحديدية الألمانية، كما عملت على تحديد ورصد الأهداف الهامة لصالح المخابرات البريطانية ليتم قذفها من قبلهم. وتولت رينيه مهمة تنظيم وإعادة شمل المقاومة الفرنسية المبعثرة في نورماندي، وتم رصد سيارتها من قبل قوات الجيستابو، وتبادلوا إطلاق النيران، وألقي القبض عليها، ومعها عميلتان آخرتان و37 رجلاً. وتمت محاكمة رينيه وأعدمت في 25 من يناير عام 1945. إيثيل روزنبرج، وهي أمريكية، استطاعت هي وزوجها يوليوس تسريب أخبار وتصميمات القنبلة النووية إلى الاتحاد السوفيتي. كانت إيثيل تعمل في اتحادات ونقابات العمال، ثم انضمت إلى الحزب الشيوعي، وكون زوجها خلية تعمل لحساب السوفيت، ومن ضمنها زوجته التي جندت أخاها الضابط في الجيش الأمريكي. وألقي القبض عليهما في عام 1950، واتهما بالتجسس لصالح الاتحاد السوفيتي، وحكم عليهما بالإعدام، ونفذ الحكم عام 1953. ليز دي بايزاك بعد فرارها من باريس عام 1940، وجدت ليز نفسها في لندن، حيث تطوعت لتعمل مع وحدة العمليات الخاصة لتكون من أولى السيدات اللاتي يتم إسقاطهن في فرنسا بباراشوت. وتنكرت دي بايزاك بعد وصولها في شخصية أرملة فقيرة، وبدأت العمل على مهمتها في تكوين شبكة من المقاومة الفرنسية، فضلاً عن نقل الأسلحة من المملكة المتحدة إلى أفراد المقاومة. لكن دي بايزاك لم تكتف بذلك، حيث اتخذت صفة عالمة آثار هاوية لجمع المعلومات الجغرافية المطلوبة لعمليات الهبوط التي ينفذها الإنجليز. وأجادت دي بايزاك كافة مهماتها دون أن يكشفها الألمان مطلقاً، وبعد نهاية الحرب عاشت حياتها بشكل عادي حتى توفيت عن سن 98 عاماً عام 2004. كريستين كيلر من مواليد 1943، عارضة أزياء بريطانية سابقة، وجندتها المخابرات السوفيتية، وكانت تستغل جمالها لاستدراج كبار الساسة والحصول على المعلومات منهم. وأثارت كيلر في ستينيات القرن الماضي فضيحة سياسية كبرى في بريطانيا، حين أقامت اتصالاً بوزير الدفاع البريطاني بوروفومو والملحق العسكري السوفيتي إيفانوف أثناء زياراتهما لملهى كانت تعمل فيه. واتضح أن كيلر كانت تصطاد أسرار وزير الدفاع البريطاني لتبيعها للدبلوماسي السوفيتي آنا شابمان، سيدة أعمال روسية من مواليد عام 1982، وصلت إلى بريطانيا عام 2003، وترأست شركة عقارية في عام 2006، وتزوجت بريطانياً وطلقته بعد فترة. وانتقلت شابمان إلى الولايات المتحدة الأمريكية في 2010، حيث فتحت موقعاً غير رسمياً على الإنترنت لتأجير المنازل. ووقتها قابلت شخص يدعى رامان
يعمل عميل استخبارات مزدوج، وجندها للعمل معهم، وكانت تقوم بتوصيل جوازات سفر مزيفة لمهاجرين روس غير قانونيين. وتم اعتقال شابمان بتهمة التجسس، ومعها 9 آخرون في 27 من يونيو عام 2010، واعترفت بعملها لحساب شبكة تجسس تابعة للمخابرات الروسية، وتم ترحيلها إلى روسيا في 8 من يوليو في إطار صفقة تبادل جواسيس هي الأكبر من نوعها منذ نهاية الحرب الباردة. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.